وقيل لما أسقطوا الألف ردوا طول الألف على الباء، وهذا أشرنا إليه آنفا. لما أسقطوا الألف ردوا طول الألف إلى إيش؟ إلى الباء، فقولوها عند الكتابة. وقيل لما أسقطوا الألف ردوا طول الألف على الباء ليكون دالا على سقوط الألف، وهذا والله أعلم هو الأقرب. ألا ترى أنه لما كتبت الألف في اقرأ باسم ربك ردت الباء إلى صيغتها. لما كتبت الألف في قوله تعالى اقرأ باسم ربك ما طولوا الباء، أليس كذلك؟ ردوا الباء إلى إيش؟ إلى أصلا، لأن خلاص الذي عوض عنه قد إيش؟ قد ذكر، قد وجد. وإنما فعلوا هذا لما حذف هذا أشاروا بتطويل الباء إلى الألف المحذوفة، فلما ردوا الألف لم يطولوا الباء بل جعلوها طبيعية كغيرها من الحروف. هذا والله أعلم أقرب. ألا ترى أنه لما كتبت الألف في اقرأ باسم ربك ردت الباء إلى صيغتها. انتهينا من هذا الآن، سيذكر مسألة أخرى الآن. قال ولا تحذف الألف إذا أضيفت، طيب ولا تحذف الألف إذا أضيف الاسم إلى غير الله. هذه مسألة، أن الألف في الكتابة إذا أضيف الاسم إلى غير الله، الآن عندنا بسم الله اسم مضاف إلى الله، أليس كذلك؟ طيب إذا أضيف الاسم إلى غير الله وجر بالباء هل تحذف الألف أم لا؟ إذا قلت باسم القهار، باسم الرحمن، باسم الرحيم، باسم العزيز، باسم العليم، فهل تحذف الألف أو تذكر بالكلام؟ لا تحذف في هذه الحالة. تكتب الألف، تقول بسم الله، تكتب ألفا وبعدها سين، تكتب ألفا وبعدها سين. وإنما تحذف الاسم، تحذف الألف مع اسم الله خاصة فقط، تحذف الألف مع اسم الله خاصة. أما إذا أضيف اسم إلى غير الله، إلى غير اسم الله سبحانه وتعالى، إلى غير لفظ الجلالة، إلى غير لفظ الجلالة، فإن الألف تكتب، فتقول باسم القهار، باسم العزيز، باسم الرحمن إلى آخر ذلك، فإنك تكتب ألفا، ولا يصلح الحذف في هذه الحالة خلافا للأخفش والكسائي، فإنه جوز الحذف. الأخفش والكسائي جوز الحذف مع غير الإضافة إلى لفظ الجلالة، وقالوا أيضا يجوز الحذف، والذي يظهر أنه لا يجوز. فرأيت بعضهم نقل عن الأخفش خلاف ما نقله بعض النحاة. الأخفش يرى أنها تكتب في هذه الحالة، لكن نقل بعضهم هذا القول الذي أشرنا إليه عنه.